السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير يا ربي. يسمعين وعزان ترحب غزايا، كنتمنى ما تشانت فيديو ما مشتوران نهار فيديو مختلف شوي، كون نشارك الاعمال اللي كي نتحرامين ابورضا نفوس بالنسبة للمبتدئه في غاري. ما شاء الله خسنت ما شاء الله، شارك غدا كيدون الاعمال نزل. يلا شجع مثل لايك كنت التعليقات كنت جماس التعليقات بطبيعة الحال مرة عجبوني الفيديو نسل. كما كتشوفوا الاخوات شاركت معكم الاعمال ديال المبتدئات اللي كاينين عندي. كما قلت لكم في الفيديوهات السابقين راني بديت في الطرس كنعلم البنات اللي بغات تتعلم، مرحبا الف مرحبا. كما كتشوفوا راني كنبدا معاهم من الاول حتى الاخير، وتبارك الله عليهم دغيا كيهزوا، يعني ماشي اللي عطيت لهم كيخدموه تبارك الله. كما كتشوفوا الاعمال ديالهم وما شاء الله عليهم الصراحة. خلي لهم الاراء ديالكم في التعليقات وشجعوهم، ما تنساوش تشجعوهم نتوما، حكموا على الطز اللي كيديروا ما شاء الله عليهم. خليو الاراء ديالكم في التعليقات كيف يجيكم هذا الفيديو. شوية ديال التعليقات البنات يكونوا هكا محفزين، يكونوا شوية زوينين. كنشوف القضية عندكم ناعسه، كتشوفوا ما شاء الله، كتشوفوا الفيديوهات كطلع لي مشاهدات، ولكن مع الاسف يعني ما كاينش التفاعل بزاف، يعني ما كاينش التعليقات، قليل التعليقات. اول مرة نبقى نديروا live، مرة نبقى نحط لكم فيديوهات، يعني لقى عليه شوية التفاعل باش حتى انا نتفاعل معكم ان شاء الله.